بيتي هون. ده بيت الجيران. مساحته 162 متر. ليك هاي صورة بيتي جنب دكان أبو محمود. بيتي هون. شيء لقدام ولا ورا؟ ما عم لاقي صور حالتي. بيتي هون برنامج من خلاله عم نحاول نوثق بالصوت والصورة والمعلومة التغيرات الجيوسياسية والديموغرافية والثقافية يلي تعرضت لها كتير من المناطق بسوريا بعد ما احتدم الصراع فيها خلال السنين الأخيرة. بصوتكم، باسمكم انتو رح نحكي الحكاية.